على العموم بارك الله فيك، يعني في شيء انت متضايقة منه، شنو هو؟ اي والله متضايقة. عدل؟ اي. وايد؟ وايد وايد. انا لله وانا راجعون. طولي بالك انزين، وعسى الله يفرج عليك ان شاء الله ويتمم عليك، ولا تزعلين يا بنيتي بارك الله فيك. وما يصيبنا الا ما كتب الله لنا. انزين، وادعي الله سبحانه وتعالى، لكن في شيء قاعدة ادعي ربي كل يوم، يعني من كل يوم كل يوم، من يوم ما ضاع وانا كل يوم ادعي ربي. شنو اللي ضاع منك؟ يمكن الناس راح تطنز علي، بس هو قطوي. شلون؟ قطوي قطوي. شنو؟ قطوي. قطوك؟ ايه. قطوك ضاع؟ ايه. الحين قاعد تبكين على قطوك؟ ايه، من 10 سنوات انا مربيته. وي عورتي قلبي الله يهديك، يبكون على الصلوات، يبكون على العبادات، ما يبكون على قطو. انا ملتزمة حيل حيل. اي بس ما ابكي على قطو الله يهديك، الحين حرجتي لي قدام الجمهور، الجمهور كله قاعد يضحك الله يهديك. ابكي على قطو، تدرين تبكي على شنو؟ تبين اعلمك تبكين على شنو؟ اذا طافت الصلاة هذه ابكي عليها، لكن قطو تبين قطاوه ايش كثرها بالفريج مطشره؟ لا غير هذا، غير انا مربيته من يوم صغير. وحنا رب انت تعالي عندي شو اسمه، شوفي الطاولة عندنا تبكين سنة بساعة اللي يتهاوش معها. انا فقدت امي وابوي يعني اكثر من القطو معزة، بس هذا انا فقدته مو عارفه وين، يعني دورته بالفريج، دورت كل مرة، يعني تعرف اني مضيع شيء ومو عارف وينه، هذا قاعد مثل يحرق قلبي من داخل. بنيتي ايش فيك؟ طولي بالك، شنو هذا قطو؟ قاعد اقول يا بنتي لحظة خليك معي شوي شوي، الحين الحزن هذا والبكي كله عشان قطو، انت لو ضايع من شو اسمه كلب شو يصير فيك بعد؟ قطو الله يبارك فيك هذا ولا شيء، يعني هذا حيوان وانتهى موضوعه، لكن في لحظة خليني اكمل كلامي، ترى في قطاوه تجي واجد، يعني قطاوه. عندي 19 واحد بالبيت. بعد بكيتي الحين انت لو يضيعونكم شو تسوين؟ تسوين لنا تزين الكويت كلها في البكي الله يهديك. شو تسوي عشان تبكين على قطو؟ شيء شو اقول شو ارد عليك فيه؟ يعني هذا ما انا ما شوفي بنت الحلال حيوان وضاع.